لغرس الخير في جميع أرجاء الوطن العربي، وجعل العمل التطوعي منهج حياة، وتسليط الضوء على المساهمات الاستثنائية التي يقوم بها أناس عاديون لخدمة مجتمعهم والاحتفال بصناع الخير والأمل وصناعة الحضارة في العالم العربي. أطلق سمو الشيخ محمد بن راشد في فبراير لعام 2017 مبادرة صناع الأمل، التي تندرج تحت مبادرات مؤسسة محمد بن راشد المكتوم العالمية، وتعد أكبر مبادرة عربية من نوعها مخصصة للاحتفال بأصحاب العطاء في الوطن العربي. تستهدف المبادرة تحسين نوعية الحياة في بيئاتهم، مساعدة المحتاجين وإغاثة المنكوبين، رفع المعاناة عن الفئات الهشة أو المهمشة في المجتمع. استقبلت الدورة الأولى من صناع الأمل مشاركة أكثر من 65 ألف صانع عمل، بينما بلغت ترشيحات الدورة الثانية أكثر من 87 ألف مرشح، وتم تكريم 5 صناع أمل في كل دورة بجائزة مقدارها 1,000,000 درهم لكل منهم، لمساعدتهم على مواصلة مسيرة العمل الإنساني. وفي موسمها الثالث لاقت مشاركة قياسية تخطت 92 ألف شخص في مبادرة من 15 دولة عربية و23 دولة أجنبية، من خلال مشروعات إنسانية وخيرية وتطوعية. تنظم مبادرة صناع الأمل 20 فبراير الجاري حفلها الثالث لتتوج صناع التغيير الإيجابي من بين نحو 92 ألف صانع أمل عربي. وتدخل مبادرة صناع الأمل هذا العام مرحلة جديدة في دعم العمل الإنساني من خلال مشروع العام الإنساني، ضمن رؤية جديدة تنطلق من خلالها صناعة الأمل إلى آفاق أشمل في العمل الإنساني. وسيتم حشد أكبر جهد تبرع من نوعه في ترجمة حية للمسؤولية الفردية والمجتمعية والمؤسسية في دعم مبادرات إنسانية عربية مستدامة. فأعلنت مبادرة صناع الأمل في دورة هذا العام عن تبني مشروع بناء مستشفى الدكتور مجدي يعقوب لأمراض القلب في مصر بوصفه مشروع العام الإنساني العربي، بحيث سيتم تخصيص ريع الحفل لدعمه.